السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. والنهاردة القسمة المطولة هنعرف إزاي إن إحنا نقدر أفضل طريقة لحل القسمة المطولة، إزاي إن أنت تقدر تتعامل مع أي مسألة قسمة مطولة وتحلها بسرعة جدا، وإزاي هتتعلم في نفس الوقت طريقة أخرى للحساب الذهني السريع بدون خطوات تقدر إن أنت توجدها سريعا. تابعني من أول الفيديو لآخره، الفيديو هام جدا يستحق المشاهدة وتطبيق ما فيه من معلومات هامة. نبدأ الفكرة مباشرة والطريقة. هنا هنبتدي نقسم 2769 على 13. بنعمل علامة القسمة المطولة. هنا ال 2000 بنكتب هنا المقسوم 2769، وهنا ال 13، ونبتدي عملية القسمة. وهنعرف ازاي بدون الخطوات دي كمان اقدر اجيبها مباشرة. تابعني هتستفيد كتير جدا صدقني. هنا ببتدي عملية القسمة 2 على 13 ما ينفعش، يبقى هنا ناخد العددين معا، هنا ال 27 على ال 13. ومن هنا بنقول ان ال 13 لو ضربناها في واحد بتعطي 13، وال 13 لو ضربناها في 2 بتعطي هنا 26، وال 13 نضربها في 3، 3 في 3 في 3 بتسعة، وهنا 39. طيب هنا ال27 يبقى إذا أنا محتاج مين؟ محتاج الاتنين. يعني إذا أحط هنا الاتنين معايا هنا. طيب الاتنين في 13 مش احنا جايبينها موجودة بالبداية بتكون بكام؟ ب26. يعني هنا نضع 26 ونبدأ عملية ايه؟ الطرح. فهطرح هنا 7 ناقص 6 هيكون 1، وهنا 2 ناقص 2 صفر ماشي. فبالتالي هنا الستة دي هنبتدي ان احنا ننزلها. اصبح معاك كام؟ 16. ال 16 هنا على ال 13 اقرب عدد لها الواحد. الواحد اهو، والواحد معروف في 13 ب 13، بنضع ال 13 ونبدأ عملية الايه؟ الطرح بتاعتنا. 6 ناقص 3 ادي 3. طب مين اللي لسه منزلش؟ هنا التسعة. نبتدي ننزل التسعة هنا، بقت 39 على 13. الناتج بتاعها كام؟ الناتج هنا 3. نبقى نبتدي نضع الثلاثة هنا، والناتج موجود 39. بنطرح بتكون مسألة منتهية آخرها إصفار. يعني إذا الناتج معانا هنا 200 كام؟ 213. طب يا مستر أنت قلت لنا إن أنت هتحلها لنا بدون خطوات، إزاي بدون الخطوات دي؟ طبعا الخطوات سهلة مفيش فيها أي مشكلة، أنت بتحلها. لكن أنت عايز تعرف إزاي إن أنت تحلها بدون خطوات. تابعني من فضلك. هنا انت عندك 27 اهي، تمام. 27 بتقسمها على ال 13. طيب دي هتكون فيها كام على طول؟ 2. الاتنين في 13 ب 26 اهي، 2 اهي، بضع 2. طب والباقي كام؟ الباقي 1، لان 2 في 13 ب 26 ودي 27، يبقى الباقي 1. هتحط الواحد كده وتاخد دي 16 اهي، 16 على 13 يكون الناتج كام؟ 1. 1 في 13 ب 13، والباقي كام؟ 3. اصبحت دي كام؟ 39. طب ال 39 على 13 الناتج بتاعها بيكون كام؟ 3. اتحلت بسرعة ازاي؟ حساب ذهني سريع. طيب ودي طريقة. طيب كان ممكن برضو في طريقة تالتة اعطاها لك. برضو انا بحب ان انا ادعم بالمهارات الطرق كتير عشان اللي تناسب. في فروق فردية، اللي تناسبك بالطريقة اشتغل بيها واتقنها وتعلمها وحل بيها على طول. طيب الطريقة التانية كانت بنفس الخطوات دي، بس ما كناش ممكن نعمل عملية الضرب اللي موجودة هنا. ازاي؟ انت بتقسم هنا ال 27 على 13. جميل. طيب بعمل ايه؟ بقى بخبي الرقم هنا. اول رقم ده بخبيه كأنه مش متواجد، واول رقم هنا الاتنين على الواحد فيها كام؟ فالاتنين. بحط الاتنين واشتغل عادي هنا. احط ال 26 وابدا عمليه الايه؟ الطرح بتاعي. ونفس الشيء ال 16 دي على 13 بخبي الرقم الاول مع الرقم الاول، بقت واحد على الواحد يبقى فيها الواحد، وتضرب الواحد في 13 بتنزل ال 13. تمام. اصبح المساله كده بالشكل ده. طب ال 39 برضو بخبي ايه؟ التسعه دي مع اول رقم، و3 على التلاته، 3 على الواحد فيها 3 والناتج بينزل. دي برضو ايه؟ طريقة. طب نشوف المسألة التانية. طب المسألة التانية عبارة عن 25600، عايز اقسمها على 25. ببتدي الاسم عادي هنا. ادي الاتنين على 25 ما تنفعش فيها الصفر. 25 على 25 دي سهلة، فهو الناتج واحد. واحد في 25 بخمسة و20. نبدأ عملية الايه؟ الطرح العادية بتاعتنا. طبعا هنا
اصفار مفيش اي اعداد. طب مين اللي المفروض بقى ينزل معايا هنا؟ الستة اهي. وطبعا هنا اتفقنا ان الاصفار على اليسار مش محتاجينها خالص. طب الستة على ال25 ينفع؟ لا، يبقى الناتج بتاعها كام؟ صفر. طب ما ينفعش بقى نعمل ايه؟ ننزل الصفر التاني ده، بقت دي كام؟ 60. 60 فيها كام؟ 25. 2، لان 2 في 25 ب50. ما ينفعش نقول 3. 3 في 25 ب75. يبقى اذا الناتج 2. 2 في 25 ادي 50. واطرح. المسألة سهلة دي جدا وما فيهاش اي مشكلة خالص. بقت دي 10. مين الصفر اللي لسه عليه الدور؟ اهو بنزله، بقت دي 100. طب ال100 على ال25 طبعا الناتج 4 اهو. ال100 4 في 25 يكون الناتج معايا 100. أصبح معاك صفار. المسألة انتهت. يعني إذا الناتج الحل عبارة عن 1024. طب أنت قلت لنا ممكن تحلها لنا بدون خطوات. إزاي بدون خطوات؟ تعال ما نشوف. 25 على 25 فيها الناتج 1. جميل. الستة دي على 25 ينفع؟ لا، فالصفر. أخد 60. ال60 على 25 فيها كام؟ فيها 2، بيبقى 50. والباقي كام؟ 10 اهي. حط ال10 هنا واقرا العدد ده كله. بقت 100. 100 على 25 فيها الاربعه. شفت ازاي بتطلع؟ حساب ذهني سريع بسهوله جدا بدل ما اعمل خطوات. اللي عايز يتعلم الحساب الذهني السريع بس لازم برضو الخطوات دي تكون ايه؟ متقنها تماما. طيب تعالى نشوف المسألة دي. المسألة هنا كام رقم؟ 6 أرقام. 514 و80 مع 514,080 على 16. تعالى ما نقسمها القسمة بتاعتنا المعتادة. طيب هنا 5 على 16 ما تنفعش، بقت 51 على 16. طيب هنا يبقى فيها الناتج يكون كام؟ طب انت ممكن لو عايز حابب الطريقة دي اللي هي 1 تضربها في 16 بيساوي 16، والاتنين في 16 ضعف ال16 على طول ب32، والتلاتة في 16 بيكون معاك هنا 48. وبالمرة ناخد الأربعة في 16 بيساوي 4 وإيه؟ و60. طيب دول اللي هنحتاجهم في المسألة اللي موجودة معايا. طب أنا عندي هنا ال51. مين العدد القريب؟ ال48. ال48 دي هنا العدد القريب لنا. طب كان عبارة عن كام الناتج؟ الناتج هنا 3. يبقى إذا هحط هنا كام؟ 3. والثلاثة طبعا مضروبة في ال16 ب8 وإيه؟ 48. وتبدأ عملية الطرح بتاعتك العادية خالص. هنا هنبتدي الطرح بتاعنا. هنا ناخد واحد من الخمسة، هتكون دي 4 ودي تبقى كام؟ 11. يبقى 11. 11 على 11 ناقص ال8 هيكون الناتج معايا 3. أصبح معايا الأربعة دي هبتدي إن أنا أنزلها تحت هنا. بقت دي كام؟ 34. طب ال34 من العدد القريب؟ 32. الناتج بتاعها كان كام؟ 2. حط الاتنين فوق واكتب الناتج مباشرة اللي هو 32 أهو. 32 وابدأ عملية الطرح اهي. الطرح. طيب 4 ناقص 2 ادي 2. وطبعا اتفقنا هنا دي صفر، ما نحطش حاجة على الشمال خالص عشان ايه الامور تبقى ماشية معانا مظبوط. ننزل الصفر هنا. بقت دي 20. ال20 فيها كام؟ 16. واحدة بس اهي. طيب الواحد ب16 ب16 اهو. جميل. نطرح. يبقى الناتج هنا هيكون كام؟ 4. طب مين اللي عليه الدور؟ لسه في الأعداد ال8. ننزل ال8. بقت دي كام؟ 48. وال48 معايا اهي. الناتج بتاعها كام؟ 3. نضع ال3 اهي. طيب ونكتب ال48 ونبدأ الطرح. طبعا هنا هيكون معاك ايه؟ اصفار، مفيش اي حاجة. في فاضل صفر هنا. هل الصفر ده نعمل ايه؟ نطلعه فوق. لما يكون في صفر كده يبقى الناتج هنا في صفر موجود معايا. يعني افهم من كده ان المسألة دي عبارة عن كام؟ نكتب العدد الاول وبعدين نقرا. ادي التلاتة في البداية اهي. التلاتة معايا وبعدين 2 وبعدين 1 وبعدين 3 وبعدين صفر. يعني 32,130. طب انت قلت لنا يا مستر ممكن تحلها لنا برضو ايه؟ بالحساب الذهني السريع. ازاي المسألة زي دي الكبيرة دي تحلها لنا بالسريع؟ عادي خالص مفيش اي مشكلة اهي. اي مسألة نقدر نحلها طالما اسم على رقمين سهلة جدا مفيش اي مشكلة. والتلاتة على فكرة برضو هنبقى ايه نشرحها في فيديو اخر ان شاء الله. طيب معايا دلوقتي ال51 دي اتفقنا ان هي على 16. يبقى العدد المقارب لها كام؟ التلاتة. ال48 اهو الثلاثة. طب التلاتة في 16 ب48 وده 51. يبقى في باقي معاك كام؟ باقي معانا كام؟ باقي معانا 3. جميل. ادي التلاتة اهي. بقت دي كام دي؟ 34. 34 على 16 يبقى فيها الناتج كام؟ ال 34 فين؟ ال 32 اهو. فيها الناتج 2. يبقى 2 ب 32 والباقي كام؟ 2. بقت دي كام دي؟ تقراها 20. 20 على 16 1.
ب 16 والباقي كام؟ 4. شوف الامور ماشيه سهله خالص اهي. 48 فيها كام؟ 16 اهي، كان فيها 3 ان ضاعت 3. 3 والباقي كام؟ التلاتة في 16 ب 48 اللي هي موجودة. فأصبح معاك الصفر ده يتحط كما هو. شفت المسألة الدنيا هادية ازاي في القسمة؟ مرن نفسك عليها، مرن نفسك، اعطي لنفسك مسائل كتير، هتلاقي الأمور القسمة بالنسبة لك سهلة. ومرن طفلك. رجاء اللايك ومشاركة الفيديو لتعم الفائدة على الجميع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.